ساعدني أيها الشامان المحترم، أيها الراهب المحبوب من الإله. إن ابنتي مرضت كثيرا، أنا لا أريد أن أفقدها، هي كل شيء لي في الحياة. إنها لم تكن كذلك، كل الأطباء احتاروا في أمرها. لقد أغلق العلم أبوابه في وجهي، ولم يبق لي إلا أنت. ساعدني أيها الراهب، وكل أموالي ملك يمينك. كل ما أريده في الحياة هو ابنتي، والباقي فليذهب إلى الجحيم. هنا دخل الشامان الصيني للفتاة المريضة وهو يشعر بطاقة سلبية كبيرة تنبعث منها. إن ابنته بالفعل مريضة للغاية، والضعف والوهن بلغ منها مبلغها. إنها تحتضر. وبنظرة خبيرة تفحصها، ثم حانت منه التفاتة عنيفة نحو يداها، واتسعت عيناه في ذهول. لقد فهم كل شيء من كف يدها. ببساطة، لقد سرق عمرها. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبائنا المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندما يعجز العلم عن إيجاد حل ما وتنهار كل النظريات العلمية والطبية، هنا فقط تبدأ الخرافات في الازدهار والانتشار، كالفيروس الذي يبدأ صغيرا ثم ينتهي جيشا لا يقاوم. وكم من حالات مرت على الطب ولم تجد لها أي تفسير، فالجسم ومؤشرته الحيوية على خير ما يرام، وكل التفاصيل تقول بأن المريض في الواقع من الأصحاء الذين يحسدون على جودة صحتهم. ومع ذلك فإن مؤشراتهم الحيوية تنهار بلا أدنى سبب، وكل المحاولات تفشل إلى أن تموت الضحية. وإذا ما ذهبنا إلى عالم الماورائيات، فستجد أن لكل حالة تفسيرها الخاص. وموضوع حلقتنا اليوم عن سحر الكابال الرهيب، السحر الأسود الذي يسرق عمرك ويمنحه لغيرك. وبالطبع الأعمار جميعها بيد الله، ولا تستطيع قوة في الكون كله أن تأخذ منك شيئا قد منحه الله لك. ولكن في الأمر تفسير ما، فالموضوع موثق وحقيقي، حيث يبدأ الأمر بأن يذهب شخصا ثريا إلى أحد خبراء سحر الكابال الرهيب، وهم في الواقع نادرون جدا، وهو يبيع سلعة ثمينة للغاية، أغلى سلعة في الوجود: العمر، حيث يدفع لقاء ذلك الملايين والملايين. وعند القبول يتم اختيار الضحية، ثم يتم التلاعب بها وتخديرها. وهنا مربط الفرس: خط العمر. من منا لا يعرف أو يسمع عن خط العمر في الكف؟ ذلك الخط العريض الذي يسمى بخط العمر، والذي يعتبره قارئ الكف المحترفون علامة على عمر الإنسان وصحته، بل ويكاد يجزمون بأشياء لك عن مستقبلك فقط من هذا الخط العجيب. وبالطبع فكل ذلك هراء. أما عن هذا الخط فهو ليس هراء. في تلك الصفقة الرهيبة تتم اختيار الضحية، ثم تخديرها، ثم سلخ جلد كف اليد، وبالتحديد الجزء الذي يكون به خط العمر، ثم زراعته في يد العميل، وبالتحديد في نفس مستوى اليد، بمساعدة طبية محترفة وبصحبة سحرة الكابال الرهيبة. وبالطبع يذكرون هؤلاء السحرة تعويذاتهم السحرية الرهيبة وبعض الترانيم والصلوات المجهولة. وهنا ينتقل العمر من الضحية إلى العميل. وعلى عكس الضحية التي تنهار فجأة بدون أي سبب وتصبح كمن شاخت فجأة، فإن العميل تزدهر صحته فجأة ويصبح خاليا من الأمراض، بل ويصبح كمن اكتسب مناعة ضد الزمن، وهو ما تم ذكره وتوثيقه. إن تلك الحالة بالغة الندرة إلى حد كبير، فبالرغم من أن تلك الحالات لم تذكر غير مرتين، مرة عن فتاة صينية احتضرت بالفعل بعد تلك الواقعة بعام كامل، عام من المرض الشديد وعجز الطب عن إيجاد أي حلول، ولا يوجد له أي تفسير عن سبب تدهور صحتها الشديدة. وبالطبع من فعل بها ذلك اختفى تماما. لقد كانت صديقة لها باعتها من أجل الأموال ثم هربت، واستسلم الأب المسكين لمصير ابنته. وقد أكد عليه الشامان أن الحل الوحيد هو إرجاع الجزء ذو خط العمر إلى كف ابنته، وأن ذلك كفيلا أن يعيد إلى ابنتها شبابها وحيويتها. ولقد تكرر الأمر كثيرا، ولكن دون توثيق للأسف، في شرق آسيا، وأصبح الضحايا بالآلاف. وقد كانت الحالات دائما ما تكون مسلوخة الجلد من الكف عند خط العمر،
وبالطبع فإن لكل شيء تفسير، ولكن كل التفسيرات عجزت عن تبرير هذه الظاهرة العجيبة. إن سحر الكابالا من أشد وأقوى أساليب السحر الأسود، استغله العديدون في أغراضهم الشريرة لجني أموال طائلة. ولقد انتشرت الكابالا بشكل شديد في شرق آسيا، وانتشرت أيضا في اليابان والصين. لذلك فإنك تسمع في جرائمهم عن الكثير من حالات نزع أجزاء من جسد الضحية. وبالطبع كل هذه الممارسات ما هي إلا أشياء متعلقة بالسحر الأسود، والهدف منها أغراض شريرة في نفس الساحر، وكما قلت كل شيء بثمنه. وهذه الطريقة التي ذكرت لكم واحدة من العديد من الأفعال الشنيعة التي يقدر هذا السحر عليها، وبالطبع فلكل شيء ثمنه. والبعض على أتم استعداد لأن يبيع نفسه للشيطان لو أن هذا يضمن له ساعة واحدة فوق عمره، أو هكذا يظن، فالنهاية واحدة مهما اختلفت الأسباب. والأغرب أن كل عمليات العلاج عن طريق الشامان أو الرهبان باءت بالفشل الذريع، وهم يعلمون علم اليقين بأن الحل الوحيد استرجاع الجزء المفقود، حتى أن الأهالي أصبحوا يمنعون بناتهم من الذهاب إلى أي مكان والمبيت فيه عندما انتشرت تلك الظاهرة المخيفة. وتحولت الكابالا من مجرد أسطورة إلى رعب رهيب يفزع كل من سمع عنه أو اقترب منه. إن الشامان يعرفونه تماما، ويعرفون قدرته الرهيبة، ويعرفون أيضا عن نتائجه الشنيعة من الضحايا المساكين الذين لا ذنب لهم سوى أنهم وثقوا في الشخص الخطأ، أو أوقعهم حظهم العاثر في أيدي مجرمة لا تعرف الرحمة أو الشفقة. ولقد انتشر سحر الكابالا كانتشار النار في الهشيم، وأيا كانت حقيقة الأمر فهو واقع، ولكن متكتم عليه باحترافية شديدة، أو أن العلم ما زال يصر على رفضه، ولكن للأسف لم يستطع أن ينقذ هؤلاء الضحايا. أما بالنسبة لسرقة الأعمار، فالأعمار بيد الله، وتلك حقيقة مؤكدة، ولكن ما يحدث ليس له أدنى تفسير، فهو واقع وحدث بالفعل. فما هو تفسير تلك الظاهرة المخيفة؟ وهل من الممكن أن يرتبط عمر الإنسان وصحته بخط العمر في كف يده؟ أم أن هناك تفسيرا آخر يفسر موت الضحية وتحسن صحة العميل؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.